أهلا بكم أصدقائي وصديقاتي الأعزاء. في هذا الدرس سنتعلم رسم المينيون ديف من فيلم ثلاثي الأبعاد Despicable Me. ولكن أولا ادعمونا بالضغط على زر الاشتراك أو سبسكرايب. نبدأ برسم شكل شبه دائري لإطار نظارته. نترك فتحة في الجانب ونرسم شكل شبه دائري مرة أخرى. في داخل الشكل نرسم دائرتان. للعينين نرسم دائرة صغيرة هنا وهنا، ودائرة أصغر في كلاهما. لهيكل النظارة نرسم خطاً أفقي قصير على كل جانب من الإطار، ثم خط عمودي قصير، ونصل كلا الطرفين إلى إطار النظارة. للرأس نمد قوس كبيرة من أعلى طرف هيكل النظارة إلى الجانب الآخر، ثم نمد شكل رأسه إلى الأسفل في كلا الطرفين. نرسم خطاً أفقي في منتصف رسمتنا، هذا هو جزء من ثيابه. نكمل برسم خط مائل وأخرى موازية ونغلق الشكل. نعيد نفس الحركات في الجهة الثانية. لذراعه نمد قوس طويلة، ثم قوس أخرى موازية، وبعدها نرسم القفاز الذي على يده، وهو لديه 3 أصابع في كل يد. نعيد نفس الحركات للذراع الثاني. لإكمال شكل ثيابه نرسم خطاً عمودي قصير في كل جانب، ثم خط أفقي يلمس ذراعه، وعند يده نمد قوس كبيرة من هذا الجانب إلى الجانب الآخر. لجيبه نرسم قوس هنا وهنا. للرجل الأول في أسفل رسمتنا نرسم خطاً عمودي قصير، ثم خط أفقي، ونرجع إلى الأعلى بخط مائل قليلاً. نعيد نفس الحركات للرجل الثاني. لكل حذاء نرسم شكلاً مقوساً هنا وهنا. نذهب إلى الأعلى ونرسم قوس كبيرة لنبين أن المينيون ديف يبتسم، ونزيد الأزرار على ثيابه، دائرة صغيرة هنا وهنا. للجيب المتوسط نرسم خطاً أفقي، ثم قوس. والآن لشعره نذهب إلى منتصف رأسه في الأعلى ونرسم أقواس صغيرة باتجاهين، واحذروا أن تتركوا فراغاً بسيطاً بين كل اتجاه. وأخيراً هيا لنلون رسمتنا.
تعلمون بأن المينيونز يتحدثون بلغة مختلطة بالإسبانية والإنجليزية والفرنسية والإيطالية مع كلمات إضافية من الروسية والكورية. وكان من المفترض أن يكون المينيونز بأحجام البشر الطبيعيين، ولكن شركة الإنتاج حينها لم تكن تملك ما يكفي من الأموال لتغطية نفقات التصميم الأصلي. أتمنى أن تكونوا قد استمتعتم معنا في هذا الدرس. شاركونا رسوماتكم المستوحاة من دروسنا في صفحتنا على الفيسبوك. تابعونا لمشاهدة المزيد من الدروس بالضغط على زر الاشتراك في منتصف الشاشة، وبإمكانكم مشاهدة الدروس الأخرى من خلال الضغط على الاقتراحات الظاهرة على الشاشة أيضاً. شكراً لمتابعتكم لنا، ونراكم في درسنا القادم. مع السلامة.